انا نخلع يا صاحبي مع العشيه بعد العصر ليه، نقول وين رانا هنا في الغابه؟ وين رانا احنا هنا في الغابه؟ حنايا ما كان لا دين، لا ما كان لا من لا، وين رانا رايحين؟ العراك، السبان، الدبزه، المواس، الهم، الدنيا. واش بيكم؟ واش من شربة حرقت شواربكم؟ وين راكم رايحين؟ وعند المغرب تجي نجي سبيتهم وضربتهم وغضبت وكفرت وقلبت الدنيا، من بعد عند المغرب ترفد هذيك، مش عارف انا، ترفد الماء ولا ترفد، مانيش عارف كاع. تجي تقول بسم الله ويا ربي ويا برك. انا حشم من الله، حشم. قال لك غضبان وعلى رمضان. واش به رمضان؟ روح تشوف الصالحين كيفاش هم صايمين، وتشوف الاتقياء كيفاش هم صايمين، وتشوف الناس اللي سقد لهم ربي الايام الزينه والطاعه والمعروف والتربيه والاخلاق. اروح تشوف مدرسه الصيام واش دارت فيهم. قليل الكلام، ما يهضرش بزاف وما يكسرش الجمايع وما عندوش سوري سوجي روجي رايح وجاي، ما كاش والله ما تسعى، وعنده خبر بلي 30 يوم يقضيها مع رب العالمين. يقول له غلبوا رمضان. يا بركونا من هذه الدعايات هذه، كل واحد يحشم من ربي.